السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي ومتابعات قناة الأنامل الذهبية، كنتمنى إن شاء الله تكونوا كاملين في صحة جيدة وبخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. ومرحبا بالناس القدام، مرحبا بالناس الجداد، ومرحبا باللي عاد التحقوا للقناة واللي أول مرة كيشوف هاد القناة هذه. حنا كنقدموا أعمال يدوية مختلفة على هاد القناة. إن شاء الله لا عجبك المحتوى دير اشتراك وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. وكنتمنى العمل ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كويسات ديال الشاي منقوشين بصباغه الزجاج، كويسات ملونين كيف ما كتشوفوا. كنتمنى العمل ينال الاعجاب ديالكم. الا بغيتوا تعرفوا الطريقه بقاو معايا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله، وغادي تعرفوا تفاصيل الاشتغال والمواد اللي غادي نستعملوا باش نخدموا هذا العمل هذا. وعلى بركه الله. اول حاجه البنات هو هذا الرسم اللي غادي توجدي الرسم اللي انا اختاريت هاد التزرزيت هذه او الخلاله، كل واحد شنو كيسميها. رسمتها الطريقه باش رسمتها. انا اصلا يعني كنقش وكنعرف هاد الرسمات هادو. بالنسبه لكم نتوما اللي ما عرفتوش انكم ترسموها، فغادي تقلبوا في جوجل مثلا، غادي تكتبي الخلاله وغتطلع لك، وغادي تجيبي ورقه تقطعيها هكا، تحطيها على الهاتف ديالك تكون شفافه، وغادي تبداي ترسمي. الطريقه راها سهله، والهاتف راه كيبان لك زعما من تحت الورقه. كترسمي بسهوله الشكل اللي اختاريتي. صافي كنديروا شويه اللصاق نختار وكنديروا الورقه في الكاس هكا، سواء كان ملون او شفاف راه او كاس بيض زعما شفاف راه كيبين. انا اختاريت هاد الكويسات هادو ديجا كاينين عندي. قلت علاش لا ما نزوقهمش. هاد لو سيغن هذا باش غنخدمها البنات كيتباع ب25 درهم عند اللي كيبيعوا لوازم الرسم والصباغات عامه. وحتى اللي لوازم الخياطه كاين اللي كيبيع هاد الصبايغ هادو. صافي الراس ديالها راه رقيق سهله زعما في الاستعمال ديالها، خصوصا الا كنتي حاطه ديجا الرسم اللي بغيتي بحال ما هكا، يعني كترسمي بواحد السهوله. كيف ما كتلاحظوا معايا هاد الصباغه كيف ما قلت لكم فيها الوان عديده. انا اختاريت هاد الذهبي هذا، وانتم لكم كامل الاختيار. ومره البنات بقاو تنظفوا الراس ديال هاد لو سيغ باش يخرج لكم الخط مقاد. كنتمنى البنات الى عجبكم الفيديو استفدتوا معايا، ما تنساوش ديروا تخليو لي شي تعليق زوين محفز باش نستمروا ان شاء الله بحال هاد الاعمال هادو. وكذلك ديروا لايك الفيديو وتشاركوه مع العائله والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده ان شاء الله وتكبر العائله ديالنا. صافي هاد العقيقات البنات كنركبهم كذلك. انا اختاريت غادي نخدم غير بالحمر والخضر. كنلصقو غير بيديا، كنهزو بيديا وكنحطو فوق هذا. الا عندكم عود ديال القطن ديال الاذن داك العود راه غادي تخدموا به، تهزوا به العقيقات ديالكم. صافي الخدمه راها ساهله. المهم كدير واحد اللمسه ديالك في المعينات ديالك في الدار، وهذه شي حاجه لا صاوبتيها بيديك ماشي بحال لا شريتيها مقاده. ديما الحاجه اللي كنصاوبوها بيدينا كتكون عزيزه وكتكون عندها قيمه. وبالنسبه لهاد الاعمال اليدويه الصراحه مزيانين.
يعني الانسان كيعمر بهم الوقت ديالو، خصوصا اللي ربات البيوت اللي ما كيخرج، يعني اللي ما كيخرجوش بزاف، ما كيخرجوش للخدمه، ما كيشتغلوش. فممكن يفرغوا الطاقه ديالهم في هاد الاعمال هذه، ويعمروا وقتهم ويزينوا البيت ديالهم وباللمسه ديالهم هما. شي حاجه لا خدمتيها الراس كيف ما قلت لك، ماشي بحال لا شريتيها واجده. هذا هو العمل. هذه هي الخلاله اللي صوبتها على هذا الكاس هادي، شفتها كيف كتبان. خليوا لي الراي ديالكم في التعاليق. هذا هو لوستان باش خدمتها البنات اللي بغات يعني تسكرينيه. كيف ما قلت لكم راه الثمن ديالو 25 درهم. غادي نخدم هذا الكويس حتى هو معكم بعجاله. حاولت انني نسرع الفيديو. كتحدي النقاط بحال ما هكا وكتبداي ترسمي. بالنسبه لهاد العقيقه البنات، حاولوا انه يكون تاع الزجاج، هذاك اللي كيصبر الحراره. وقضيه اخرى البنات، بالنسبه للطريقه ديال تثبيت هاد الصباغه هذه، فكتشعلي الفران ديالك مثلا، كتكوني طيبتي فيه شي حاجه، يعني كان ديجا سخون مزيان. كنهضر على الفران ديال الغاز، انا عندي غا ديال الغاز، يعني كتطفي على الفران، كتطفي على الفران ديالك وكتدخلي الكويسات اللي ديجا اللي مصبوغين هكا، اللي ديجا هكا خليتيهم تنشفوا واحد 24 ساعه تقريبا، خليهم ليله كامله حتى ينشفوا مزيان. عاد ديري لهم هاد العمليه هذه باش يصبروا لك بزاف. وكتدخليهم الفران كيف ما قلت لك، اللي ديجا سخون وطفيتي عليه، يعني يكون مطفي. وكتدخلي ليه الكويسات وكتخليهم حتى يبرد الفران، ما تحليش عليه حتى يبرد، وتجبدي الكويسات ديالك صافي وتنطفيهم وتحطيهم. بالنسبه لهاد العقيقات هادو اللي غادي تستعمل مثلا العقيق نتاع البلاستيك، يعني ما عندهاش داك تاع الزاج اللي كيصبر السخونيه، ولا هذاك اللي كيكون بلا من التحت اللي كيتلصق بالمصلوح، يعني غادي تخلي تزيين ديال العقيق حتى ان شاء الله تسالي حتى تثبت الصباغه، تتفوت هذه المرحله تاع الفرن، وديك الساعه تلصق العقيقات ديالك. وهاد الكويسات اصلا يصلحوا غير للضيوف ولا للمناسبات. طبعا ماشي زعما تستعمليهم يوميا. انا هكا غادي نحطهم ان شاء الله غير المناسبات والاعياد هكا او الضيوف، يعني باش ما نستعملوهمش بزاف. كنتمنى البنات الى عجبكم الفيديو تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم والعائله باش تعملوا الفائده ان شاء الله، وتشجعونا بالتعليق ديالكم الزوينه والمحفزه باش نستمروا في هذا المجال هذا. هذا هو الكويس ديالي صافي البنات. هادو هما الكويسات ديالي، هذا هو الشكل ديالهم هكا كيجيو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبسلامة عليكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد ومع عمل جديد. وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وديروا جيم وبارطاجيو مع العائله ديالكم. بسلام.